شوف قدور، هذه اسمها consulat. Consulat تاعش؟ كي consulat؟ ما تعرفش consulat قدور؟ هذه اللي يدبقوا فيها الفيزا تاع فرنسا. ان شاء الله باذن الله من على عام ولا عامين قدور ما نقعدوش في هذه البلاد. ما نقعدوا في هذا البلاد. عقل عليها قدور، هذه غادي ان شاء الله ندفعوا فيها دوسياتنا قدور. ان شاء الله. ونتهنوا من العباد. ان شاء الله. يا ربي، يا ربي تهنينا من العباد يا رب. اللي راهم تالبيننا. امين. واللي راهم ان شاء الله رانا نروحوا باري. امين. وما نقعدوش كاع في جد والدينا ونخلوا لهم الدوار ونخلوا لهم الماء. كلش. العباد اللي راهم تالبتنا واللي تهدر فينا ولا مطاقين فينا الهضرة وطاقين فينا الدعايات، يا ربي. كلش كلش. يا ربي قدور. يا رب. يا حسبك سيدي هاشمي قدورو، ها يا تمشى تمشى. نار. هذا سموه ال front de mer قدور. راك عارف الحية هنايا، راك عارف وهران كبيرة. وهران كبيرة. وهذا البحر قلت لي بابور تاع تاعش؟ المسافرين. لا قدو كيف بابور، انت ما يدوش بابور تاع المسافرين. باش يدوني. تاع البضائع. واه. يديروا في conteneur قدور ويدوك، وانتم ما تديروش تاع المسافرين تاع. المسافرين يقدموا كاين البويت كاين. لا لا قدور، انت ما لا لا في كلش. انت قدور فاهم اللور ما يركزش تاع المسافرين قدور، يركب تاع البضائع. يعرفت كلش. شوف قدور، انت ماك جايب شورت، راك جايب شورت غير من قصد البحر. المهم راك جيعان قدور، ندي صاحبي لل restaurant قدور وطلع صاحبي سانتا كروز ديك téléphérique اللي زيخك، وراك عارف هذه البقرات وحدهم قدور، وراك لما مربوطة اليوم قدور. يا ودي راك عارف حنا نولوا الدوار قدور، ما نقعدوش وهران واعرة، نولوا دوارنا وخاطر الجاية قدور رانا نجيبوا نبات. يلا قدور يلا.